خصك تعرف انك ما كتنضجش بداكشي اللي كتكسب اكثر ما كتنضج بداكشي اللي كتخلى عليه، حيت الفكرة ديال انك تتخلى على شي حاجة باش ما تخسرش كلشي في حد ذاتها نضج، وتضحي بالرخيص باش تراهن على الغالي حتى هادي نضج، وسمح فوقيتات اللي هما غير دايزين على ود مستقبلك حتى هادي نضج، وتبعد على الحرام اللي كيبان ساهل وتمشي في طريق الحلال حتى هادي نضج، وتعرف ان الحياة ما كتوقف على حتى واحد، ويبدا يبان لك التخلي ساهل على ود كرامتك حتى هادي نضج. الفكرة ديال التخلي في الاول يقدر يبان لك فيها راسك خاسر، ولكن عرف انك رابح، ورابح اكثر من اللي كتخيل. الاعذار ديال اليوم هما الندم ديال غدا. les risques اللي ما كناخدوش، الكتوبه اللي ما كنقراوش، ال discipline اللي ما كنشدوش، الصلاة اللي ما كنصليوش، الاحلام اللي ما كنتبعوش، الصبر اللي ما كنصبروش. كل حاجة كتزاد على اللي قبل منها وكيتستفوا، ولكن الاثر ديالهم ما كيبانش على نهار ولا سيمانه، كيبان على اشهر واعوام، حتى كنوصلوا لواحد المرحلة اللي كنوعاو فيها ان الحياة اللي كنا باغين ماشي هي اللي ما جاتش عندنا ولا الله اللي ما عطاها ليناش، حنا اللي لاشيناها عذرا بعد عذر. قل اعملوا فسيرى الله عملكم. الا وصلتي لواحد اللحظة وعرفتي راسك بانك راك غادي في طريق ماشي هذيك، قلب 6 9، ما تعطلش. وإلا عاود درتي واحد الغلط وفشلتي فيه شحال من خطره وقعوا لك مشاكل من بعدو، سد هذاك الباب، قلب 6 9. المشكل كاين، ولكن انت كيفاش غتستقبل ديك المشكل en premier lieu. ثاني حاجه، les réflexes اللي غادي دير، soit باش تحل ديك المشكل، soit انه باش ما يكونش عنده واحد الصدمة نفسية عليك. donc في الاول وفي الاخر tout dépend de toi. كيجيك مشكل، tu l'analyses وكتحلو. اما فاش كيجيك مشكل وكتضيع الطاقة ديالك داكشي اللي ما غادي ينفعك في والو، مثلا شنو نقول لك، علاش انا كون غير درت كذا باش ما يوقعش ليا كذا، هادشي ما عنده فاش ينفعك. عندك شي حاجة بغيت توصل ليها، تقاتل عليها وخدم. كما كنقولوا، كاينه الفرصة وكاينه الخدمه، خاصهم بجوجهم يبقاو غاديين en parallèle. واحد النهار الفرصة غتم جاية عندك، خاصها تلقاك déjà خدمتي. والله ما كاينش حاجة صعيبة في هذه الحياه، ما كاينش شي حاجه. اي حاجة صعيبة بينك وبين دماغك، اي حاجة كتجيك مستحيلة بينك وبين راسك. donc اي حاجة بغيتيها في هذه الحياة غتخدم وتقاتل عليها، والله تتوصل وتفوت. راه ما كاينش شي حاجة سميتها l'impossible. l'impossible راه وسط من الكلمة ديال l'impossible كاينه possible. donc حيد غير دوك جوج حروف الاولين، خدم وتقاتل، والله حتى غتوصل داكشي كامل اللي باغي. عمرك ما t'abandonner في l'objectif ديالك، ولو يكون عندك. راه انت ضد انت، ما معاك حتى شي واحد اخر، حتى واحد ما غيتجازى من غيرك. ما حط فيها ريتك، موت فيها. درتي objectif في دماغك، تبع بوه حتى الاخر، حتى الاخر. شتي، احسن انسان غتجلس معاه هو راسك، حيت الا عرفتي راسك مزيان غتعالج كاع المشاكل اللي عندك، غتقدم في حياتك، غتشتي تفرح مع راسك، كلشي غيكون مزيان. احسن حاجة ننصحكم بيها هي تولوا كتجلسوا مع ريوسكم. عطي ال maximum د الوقت لراسك، ما تعطيش شي حد اخر. شي كون راسك بوحدك، والله حتى مزيان عليك. ما مشى عليك الحال ما هربت عليك، وفي السماء رزقكم وما توعدون. ثق بيا، جاياك ديك الحاجة اللي باغي وجاياك في الوقت المناسب، وثق بيا عاوتاني، جاياك وربي مكتبها لك احسن من اللي انت باغي كاع. شنو هو اكبر حاجة ولا اكبر مشكل ممكن انك توقع فيه؟ ثق بيا، اللي جيتي تبسط الامور في دماغك، ما كاينش اكثر حاجة خايبة ممكن انها توقع هي تموت، هي الا غدا ولا بعدو متي، هنا فين كتسالي الحياه. اما اي حاجة قبل منها فهي معركة حياه، عمرني نحط فيها السلاح، نخطا ونعاود نوض، ونخطا ونعاود نوض، ونخطا ونعاود نوض، ونثيق في الله على انه غيجي واحد النهار ولا غتجي واحد ال période اللي فيها غنحقق هذاك الشيء اللي بغيت. غيجي واحد الوقت وغتعرف ان من بعد الشدة في الله خصك تشد في راسك، وان ما كاينش اللي يقدر يعاونك قدك انت، حيت انت بوحدك حاس وعارف شنو بيك، وان الجرح داير كي السر. السر كل ما عرفوه الناس كل ما كيتفرش، والجرح كل ما عرفوه الناس كل ما كيزيد يغراق. وغتعرف ان الملجا الوحيد اللي تقدر تقصده في اي وقت وما تخيبش هو ربي سبحانه وتعالى. ما نتمناش التمني للفاشلين، التمني بالنسبة لي الفاشلين. قل اعملوا فسيرى الله عملكم، ما قالكش تمنى، قل اعملوا فسيرى الله عملكم. التمني هذا انا pour moi في الفاشل، انسان فاشل يقول لك نتمنى، يعني انسان فاشل يدخل لك المصطلحات الادبيه، سوف، دورك، داروا، هذو كل تدخل ضمن المصطلحات الادبية التي لا تفضي الى شيء. كاين حاجة اسمها خدم.